السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فاطمة عكروش. كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير يا ربي. اليوم غديوه ساهله ماهله خفا زربا. كنحكوا واحد البصيله ومطيشه، وكنديروا شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون، واحد تقريبا واحد 3 دروس ديال الثوم محكوكين، وشوية ديال التحميره، تقريبا معلقه ديال التحميره، هاد الغديوه هادي ساهله ماهله دغيا بالزربه. كنحيدو هادشي على جنب، وكنكونوا جبدنا الصدر ديال الدجاج وطحناه، رديناه كفته مع شوية ديال مع بصيله صغيرة وواحد شوية ديال الربيع. غادي نقوموا حتى هاد الكفتة ديال الدجاج، شوية ديال الملحة، شوية ديال التحميره، وشوية ديال الكمون، وواحد شوية د البزار. صافي غادي نخلطو مزيان هاد الكفيته ونخليوها على جنب، وندوزو نقليو ديك البصيله والمطيشه اللي حكينا. طبعا غادي نضيفو شوية ديال الزيت وندوزو نقليوها مزيان مزيان حتى تقلى مزيان. هذيك الكفتة غادي نكوروها صافي، وغادي نديروها في الطويجين ساهله ماهله. هاد الغديوه هادي يعني ديال 10 دقائق. بالنسبة الصراحة الفيديوهات واخا كنحطوهم وحنا زعما عالم بينا الله بهادشي اللي كيوقع في فلسطين. الله يجعل سيدي ربي يكون معاهم ويوقف معاهم ويصبرهم سيدي ربي ويرحم الشهداء. الله يجعلهم رحمه ومغفرة ليهم يا ربي، ويجعلهم من الشهداء يا ربي امين. والله يصبر ميماتهم. زعما كنشوفوا داك الفيديوهات راه كيقطعوا لنا القلب الصراحة. داك الاطفال مساكن اللي لا اله الا الله محمد رسول الله مشاو على صغرهم مساكن شهداء. كاين اللي مشى هو ووالديه، كاين اللي بقاو والديه محروقين عليه، كاين الوليدات اللي بقاو محروقين على والديهم ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل سيدي ربي ينصر الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واهزم اعداءك اعداء الدين يا ربي العالمين يا ربي. صراحة راه زعما هادشي كيألم بزاف والله. نطلبوا ربي ليهم الثبات، نطلبوا ربي ليهم القوة من عنده. قادر سيدي ربي على اي حاجة، الله يرزقهم القوة من عنده. اللهم امين يا رب العالمين. راه الواحد واخا يعني بعاد وهذا، ولكن راه قلبنا كيتقطع معاهم وعايشين معاهم الاحداث لحظة بلحظة. الله يجعل سيدي ربي يثبتهم ويرزقهم القوة كما قلنا. صافي غادي نمرقوا هاد الطويجين هذا ديالنا ونخليوه حتى يغلي ونديروا الكفيته ديالنا. من بعد ما كورناها طبعا صافي، وغادي نسدو عليه الطويجين ونخليوه كيطيب. راه دغيا بالزربه كيطيب، نقصوا شوية النار من بعد طلع فيه الغليه صافي ونخليوه. راه بالزربه عشا خفيف او لا غدا بالزربه او لا، المهم هذا الطويجين غير بغيت باش نهضر معكم شوية مع المتتبعين ديال القناة فاطمة عكروش. هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير، والدعاء ديالنا كاملين يا ربي ما نساوهمش من صالح الدعاء لخوتنا وفي المسلمين في فلسطين. الله يجعل سيدي ربي يكون معاهم. واللهم انصر الاسلام والمسلمين يا ربي واهزم اعداءك اعداء الدين. اللهم امين يا رب العالمين. الا كنتو وصلتوا حتى لهنا ما تنساوناش من les likes وال partage مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. صافي غادي الطاجين هو طاب، هانتوما كيجي ملبي، والكفيته دغيا كطيب اصلا ديال الدجاج دغيا كطيب وكتجي زوينة. هاد الطويجين هذا وكيسهل عليك المأمورية. بالنسبة اللي كيبغي البيض غادي يفقي عليها البيض، واللي ما بغاش يكتفي غير بهكا. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.